هيا عزوز، شنو رايك في حضورها لكل عام معناتها تحضر وتعمل مشكله، شنو رايك؟ والله صح اللي عندها بخت، يعطيها الصحه، انا نقول يعطيها الصحه. انا اعطوني invitation في الافتتاح، في الاختتام ما عيطوليش، ما مشيتش. هاي هي مشيت في الاختتام. اي في الاختتام ريتها في التلفزة. عزيزه، نحكي معك اغزر لي. انا نغزر كي نحكي معك اغزر لي، في بالي بالحكاية تاع الاختتام. في الاختتام نحاو l'invitation تاعك انت. ومدوها لمريم بن مولاي. صح عليك، صح عليك. ça va تو؟ باه. انا وليت كيما حسين نعمل مشاكل. انا ما فهمتش انت qu'est-ce que tu as dit sur le billionaire، on a fait red carpet. اجي ما فهمتش، انا قلت هما سالوني. انا ما فهمتش. انا مريتك الساعه. لحظه، لا لحظه. انت ما تكلمت، خليها تجاوب مريم. انا ما فهمتش انت ايش تعمل في ال JCC، راهو c'est pas un cabaret، c'est pas un cabaret. ززار تعظم على مراكزي، انت شنو؟ وهيتك عجبتك انت؟ انا عزيزتي les cabarets ما نعرفهمش انا.